ايش بيه عمار؟ لك حسين اخوك واقع جاي جاي جاي. يا رب، وليدات اثنينهم بالعمليات، طلعوا سلامة. يعني يشتغل؟ يا حبيبي. جابنا هنا. الحمد لله، قاعد سالم بالعملية. يا عملية؟ عملية، ماكو شيء، ماكو. حسين وين؟ هذا حسين. حسين. ايش بيه حسين؟ الحمد لله على سلامتك. بس انا اخوي، ايش بيه حسين؟ ما في حسين، همين سوينا له عملية. ما ليش؟ لا لا، لا تتحرك، لا تتحرك. ما نتنقلك بعد. يا ما صار اخوي. بعد ما نطلع عليك. وياني ان شاء الله راح اتعلم شغل مكان.